بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وقفنا أيها الإخوة عند مسألة اتخاذ الله عز وجل إبراهيم خليلا، ومسألة تكليم الله عز وجل لموسى. ومنهج أهل السنة والجماعة أن الله يحب وأنه يحب. منهج أهل السنة والجماعة في مسألة المحبة أنه سبحانه وتعالى يحب وأنه يحب، وقد ورد النص القرآني بذلك، نصوص وردت قال يحبهم ويحبونه، يحبهم ويحبونه، نسأل الله أن يجعلنا وإياكم منهم. وأما منهج أهل السنة والجماعة في صفة الكلام فهي أن الكلام صفة من صفات الله، أن الكلام صفة من صفات الله، وأنه يتكلم سبحانه متى شاء بما شاء كيف شاء، متى شاء بما شاء كيف شاء. لأن هناك من فرق المعطلة من تقول أنه تكلم في الأزل ثم لم يعد متكلما، ثم لم يعد متكلما. هذا خلاف منهج أهل السنة والجماعة، والدليل على أن الله يتكلم متى شاء بما شاء كيف شاء قوله تبارك وتعالى مثلا: ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه. إذن الله عز وجل وقت لموسى ميقاتا يكلمه عنده. هذا دليل على أن الله عز وجل اختار إيش؟ وقت ومكان التكليم، اختار وقت ومكان التكليم، فهو بمشيئته. إذن نقول الكلام صفة من صفات الله عز وجل، وأن الله يتكلم متى شاء بما شاء كيف شاء، وأن كلامه بحرف وصوت، بحرف وصوت. بحرف لأن المعتزلة وغيره يقول أن الكلام كلام نفسي، كلام نفسي، أو المعنى من الله والحروف من جبريل أو محمد، أو الكلام نفسي كما تقول الأشاعرة والكلابية وعبر عنه غيره. فنقول لا، كلام الله بحرف وصوت مسموع، وصوت مسموع. وقد ورد في القرآن أن الله إيش؟ ينادي ويناجي، وناديناه يا موسى، فهو ينادي ويناجي، والنداء لا يكون إلا إيش؟ إلا بصوت مسموع. والمناجاة أيضا تكون بصوت، ولكنه صوت إيش؟ منخفض. إذن فالمولى عز وجل ينادي ويناجي، إذن فهو كلامه بصوت، بحرف وصوت مسموع، لا يشبه أصوات المخلوقين، لا يشبه أصوات المخلوقين. هذا منهج أهل السنة والجماعة في صفة الكلام. طيب، أيهما أفضل وأحب إلى الله عز وجل، محمد صلى الله عليه وسلم أم إبراهيم عليه السلام؟ محمد صلى الله عليه وسلم ولا شك. طيب، إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم أحب إلى الله من إبراهيم عليه السلام، فلما أمرنا الله عز وجل في الصلاة أن في التشهد أن نقول اللهم صل على محمد وآل محمد كما مثل ما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم؟ ملة إبراهيم عليه السلام. نعم. يعني كأنه هنا يعني كأن نطلب شيئا للنبي صلى الله عليه وسلم جعل لمن؟ جعل لإبراهيم. ها؟ لأنه سبق زمن. لا، أن المراد بآل إبراهيم جميع الأنبياء الذين قبله والذين بعده، فالصلوات التي عندهم يطلب مثلها للنبي صلى الله عليه وسلم. يعني أنت قربت يمكن 80%، قربت 80%. آل إبراهيم فيهم الأنبياء، صح ولا لا؟ آل إبراهيم فيهم الأنبياء، وآل محمد فيهم أنبياء ليس فيهم أنبياء. فإذا طلب للنبي صلى الله عليه وسلم وآله من الصلاة
مثل ما لإبراهيم وإيش وآله اللي هم إيش الأنبياء، اللي هم الأنبياء. حصل لمحمد صلى الله عليه وسلم ما يليق به، وحصل لآله أيضا إيش ما هو للأنبياء، لأنهم لا يرتقون إلى مراتب إيش الأنبياء، فتبقى الزيادة التي للأنبياء في إبراهيم في ذرية إبراهيم عليه السلام لمحمد صلى الله عليه وسلم وآله، فيحصل له من المزية ما لم يحصل لغيره. وإلا فلا يفهم من هذا أن إبراهيم أفضل من النبي صلى الله عليه وسلم. نقول إن الله اتخذ إبراهيم خليلا وكلم الله موسى تكليما إيمانا وتصديقا وتسليما، أي نؤمن بهذه الصفة وبسائر الصفات ونصدق بها ونعترف بها ونقر بها وبما يلزم عليها، ونسلم لله تبارك وتعالى فيها تسليما. ثم يقول الشيخ بعد ذلك يقول ونؤمن بالملائكة والنبيين. لا أخفيكم يا إخوة، لا أحد يحسدني على الحليب هذا، جزاك الله خير. يعني لا أخفيكم أني يعني في حيرة من أمري فيما يتعلق بهذا المتن من زمن. يعني لماذا التقديم والتأخير فيه بهذا الشكل؟ يعني ما الذي حمل المصنف على أن يرتب هذا الترتيب؟ فهو عالم من العلماء وليس يعني كغيره، ويعني حتما أنه له حكمة في هذا الترتيب، لكن الذي يقرأ مثل هذا الترتيب ويشاهده يحكم بأن هذا خطأ في التسلسل العلمي وحتى في التسلسل الشرعي. فلا أدري حقيقة ما الذي حمله على مثل هذا الترتيب. هنا الآن يتكلم عن الملائكة والنبيين، مع أن الأولى بها التقديم، فتجد أنه تكلم قبل هاتين المسألتين، تكلم عن الكتب والقرآن، وتكلم عن الحوض وهي من أمور الآخرة، وتكلم عن القدر. وكان المفترض أن يلتزم بالترتيب الشرعي في مثل هذه الأركان، وهو الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. ولذلك الذين هذبوا تجاوزوا هذه المسألة، يعني رتبوا المسائل كما ينبغي أن ترتب. قال ونؤمن بالملائكة والنبيين. طبعا هو هنا كأنه يريد أن يتكلم عن بقية أركان الإيمان، عن بقية أركان الإيمان التي يعني لم يتحدث عنها فيما سبق. قال ونؤمن بالملائكة والنبيين، فهو يتكلم عن أصول الإيمان وأركان الإيمان، والتي يخالف في هذه الأركان الفلاسفة. وأنا لا أقصد فلاسفة اليونان ولا الإغريق، لا، من ينتسب إلى الإسلام كابن سينا وابن رشد والكندي والفارابي وغيرهم. ابن تيمية له كتاب مطبوع، هو ليس، هو استخلص يبدو من كتب من فتاواه، كتاب اسمه الرجال، جيد يقرأ هذا الكتاب. يعني استخلص فيه كلام شيخ الإسلام تيمية في هؤلاء وفي غيرهم، وحكم عليهم الشيخ رحمه الله، حكم بكفرهم خصوصا الفلاسفة كابن سينا وغيره، ذلك أنهم يرون أن الله والدار الآخرة مجرد خيالات لا حقيقة لها، هي مجرد خيالات. والأعمال التي يعملها العباد منهم من قال هي خيالات، ومن قال لا، هي أمور يعني لا بد منها حتى يصلح يعني حال الخلق، أو كما قالوا طيب الأنبياء والرسل يعني هل يعلمون أن هذه خيالات أو لا يعلمون؟ منهم من قال أن الأنبياء يعلمون أنها خيالات، ومنهم من قال أنهم لا يعلمون. طيب إذا كانت خيالات فلما أمرنا بها؟ قال حتى إذا علم الناس أن وراءهم رب وراءهم جنة وراءهم نار تصلح أحوالهم، تستقيم.
فهؤلاء لا ينتسبون إلى الإسلام مطلقا، يعني لا ينبغي أن ينسبوا إلى أهل الإسلام. حتى ابن سينا يعني هو قريب من أنه يعني يريد أن يخضع كل شيء للتجربة، ما عنده استعداد يؤمن بشيء إلا إذا دخل مختبر طبي فيجرب عليه ويؤكد أنه موجود. على كل حال هو يعني هم هذه من الأمور التي خالف فيها الفلاسفة يعني أصول الإيمان. أيضا المعتزلة لهم أصول غير أصول أهل السنة. أصول أهل السنة معروف هي الأركان الستة، والمفترض أن يعبر عنها بالأركان لا يعبر عنها بالأصول، يعني هذا المفترض لأن هذا هو التعبير الشرعي. أصول المعتزلة تختلف. ما هي أصول المعتزلة؟ حد يعرفها؟ 5 أصول. توحيد أول شيء، التوحيد الذي هو عندهم نفي الصفات، التوحيد الذي هو عندهم نفي الصفات، والعدل، والوعد والوعيد، والمنزلة بين المنزلتين، والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ومفاهيمهم فيها كلها منحرفة عن منهج أهل السنة والجماعة. وهذا الذي جعل أهل السنة يشنون يعني هجوما يعني كبيرا على المعتزلة، لأن الأمر ليس بالسهل أن تجعل لك أصول غير أصول أهل الإسلام، غير أصول أهل الإسلام. عموما نرجع إلى المتن. قال: ونؤمن بالملائكة والنبيين. الإيمان هنا المقصود به التصديق الجازم بأن ما أخبر الله به عن هذه الأشياء حق، بأن ما أخبر الله به عن هذه الأشياء حق. والملائكة هم خلق من مخلوقات الله، خلقهم الله من نور، وسخرهم سبحانه وتعالى لعبادته، وأمرهم أيضا بأمور، وأسند إليهم أعمالا، فهم من خلق الله تبارك وتعالى، لا يحصي عددهم إلا الله كثرة. ولذلك جاء في حديث النبي صلى الله عليه وسلم أنه أخبر أن في السماء السابعة البيت المعمور فوق الكعبة، قال: يؤمه في كل يوم 70,000 ملك، يعني يقصدونه ويطوفون حوله ويقصدونه 70,000 ملك لا يرجعون إليه مرة أخرى، لا يتمكنون من الرجوع إليه. وهذا يدل على مسألة الكثرة. وهناك أوصاف كثيرة في القرآن لهؤلاء الملائكة، يعني سواء كان على التفصيل أو كان على سبيل الإجمال. وهم وصفوا أنفسهم بأنهم هم الصافون، هذا يدلك على حسن ترتيبهم وتنظيمهم، وأنهم خلق منظم مرتب. ولذلك مسألة الصف دائما تأتي مرتبطة بالملائكة. وجاء ربك والملك صفا صفا، قال: وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون. فهذا أمر يفتخرون به، أنهم أصحاب تنظيم وصف. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا تصفون كما تصف الملائكة، وكما قال صلى الله عليه وسلم. فإذا هم متميزون بهذا، مسألة يعني اعتدال صفوفهم ورص صفوفهم. ويفتخرون أيضا بأنهم أصحاب تسبيح، يسبحون الليل والنهار لا يفترون، يسبحون الليل والنهار لا يفترون، مع أنهم ليسوا أصحاب ذنوب ولا يذنبون أصلا، ولا يمكن أن يذنبوا، ومع ذلك فإنهم لا يفترون عن عبادته سبحانه وتعالى، ولا يقصرون ولا يضعفون. منهج أهل السنة والجماعة في الإيمان بالملائكة يتضمن 4 أمور ينبغي للإنسان أن يؤمن بها. أولها الإيمان بوجودهم، وأنهم عالم موجود وإن لم نشاهده، وذلك لأن النص
قد جاء بذلك. فمن أنكرهم أو أنكر واحدا ممن نص القرآن حتى على اسمه فقد كفر. ذلك لأنه يرد ماذا؟ يرد نصوص القرآن. الأمر الثاني الإيمان بأسماء من عرفنا منهم على سبيل التفصيل، ومن لم نعرف منهم على سبيل الإجمال. هناك من الملائكة من ذكر الله عز وجل لنا أسماءهم فنؤمن بهذه الأسماء تفصيلا: جبريل، ميكائيل، إسرافيل، رضوان، مالك. هذه أسماء وردت. ملك الموت ذكر وصفا اسمه ملك الموت، الله أعلم هل هذا اسم له أو أنه وصف له؟ قد يكون اسم وقد يكون وصف. طيب عزرائيل، بعض العلماء يطلق هذا على ملك الموت، يطلق عزرائيل، لكن لا يوجد نص عندنا نحن أهل السنة، وإنما هو من الأمور التي أخذت عن بني إسرائيل. حدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج. فهذا الاسم وجد عندهم، لكن عندنا أهل السنة لا يوجد ما يدل على أن ملك الموت اسمه عزرائيل. وقد سمعت بعضا من أهل العلم أصحاب المكانة ويعني العلم يسمون ملك الموت بعزرائيل. على هذا فكأنهم يعني يرون أن الأمر ممكن، وأن هذا الاسم قد يكون اسما صحيحا. ونؤمن أيضا أن للملائكة أسماء، أن لكل الملائكة أسماء ولكننا لا نعرفها. هذا معنى الإيمان على سبيل الإجمال، نؤمن أن لها أسماء وإن كنا لا نعرفها. الأمر الثالث الذي يتضمنه الإيمان بالملائكة أن نؤمن بما علمنا من صفاتهم، أن نؤمن بما علمنا من صفاتهم أيضا على سبيل التفصيل والإجمال. فما ورد من وصف لصفاتهم في القرآن فإنا نؤمن بها أو في السنة. ولأجنحة مثنى وثلاثة ورباع. والملائكة متفاوتون في هذا الأمر. من الملائكة من له جناحان، منه من له 3 أجنحة، منها من له 4 أجنحة، منهم من له 600 جناح وهو جبريل عليه السلام. هذا وصف. وقد وصف بأنه أيضا روح، ووصف بأنه القوي الأمين جبريل عليه السلام، يعني صاحب قوة عليه السلام، وغيرها من الأوصاف التي قد ترد في الملائكة عليهم السلام. ما دام أن الوصف ورد في القرآن وصح في السنة فإنا نؤمن به. وأما على سبيل الإجمال فنؤمن أن لهم أوصاف أيضا لم تذكر فنؤمن بها على سبيل الإجمال. من أوصافهم أيضا يعني التشكل، عندهم قدرة على التشكل في غير صورهم، وهذا قد ثبت ثبت أن في قصة لوط عليه السلام عندما جاءه جبريل وميكائيل وإسرافيل جاءوه في هيئة بشر، إذن تشكلوا. وأيضا في قصة دحية الكلبي، فتى من أجمل فتيان قريش، كان جبريل يأتي أحيانا في صورته، إذن تشكل. إذن فهم يتشكلون. وأيضا وصفهم بالخفاء، بالتخفي، فهم لا يرون. وهذا وصف مشترك بينهم وبين الجن، مسألة التشكل والتخفي، ولكنهم ليسوا كالجن لا في مادة الخلق ولا في قضية القدرة، ولا أيضا في مسألة في مسألة كيفيتهم، فهم يختلفون. والجن معلوم أن الجن يعني هم ممن كلفوا
بأمور الشرع والإيمان بمثل هذه الأمور، وأن منهم من يدخل الجنة ومنهم من يدخل النار. فالمقصود أن أوصافهم كثيرة، من تتبعها وجدها. الأمر الرابع مما يتضمنه الإيمان بهم الإيمان بأعمالهم، بما علمنا من أعمالهم، أيضا على سبيل التفصيل والإجمال، على سبيل التفصيل والإجمال. فنؤمن على سبيل التفصيل بالأعمال التي ذكر الله عز وجل لنا أنها أعمالا لهم. فقد ورد أن جبريل هو الموكل بالوحي، فنؤمن بهذا، وقد توكل له أعمال أخرى. قد جاء في بعض الآثار أنه هو الذي أهلك قوم لوط، قال رفعهم بأحد أجنحته حتى قرب السماء، قال حتى سمعت الملائكة نباح كلابهم وصياح ديكتهم ثم قلبهم. إذن هذه أعمال ذكرت لجبريل عليه السلام. ميكائيل جاء أنه هو الموكل بالقطر. إسرافيل الصور لم يثبت أن إسرافيل هو المسؤول عن النفخ في الصور، ولا يوجد دليل على الإطلاق عند أهل السنة، لا في القرآن ولا في السنة. أما في القرآن فإن الأمر يسند لمجهول، قالوا نفخ في الصور. وأما في السنة فلا يوجد حديث مطلقا يقول بأن إسرافيل هو الذي ينفخ في الصور. إذن من أين أخذت هذه المعلومة؟ من بني إسرائيل. فهذا الأمر محتمل. ومن أهل العلم من قال أنه إلى حملة العرش منه أقرب، إلى أن يكون هو الذي ينفخ في الصور. والله أعلم، لا نجزم بشيء من هذا. من الملائكة من هم مهمتهم قال لهم معقبات بين أيديهم من خلفهم يحفظون من أمر الله، مسؤولين عن حفظ أمان البشر، يحفظون البشر يحرسونهم. من الملائكة من هم موكلون بمسألة الكتابة، عن اليمين وعن الشمال قعيد. منهم من هو موكل بالكتابة في يوم الجمعة، من يدخل المسجد أولا بأول. منهم من هم يتعاقبون في الناس بالليل والنهار. أعمال مختلفة نؤمن بها ما دام أنها وردت ونص عليها على سبيل التفصيل. كل عمل نص عليه النص نؤمن به تفصيلا. ونؤمن أيضا أن لهم أعمال لم تذكر، هذا على سبيل الإجمال. إيش؟ نعم، منهم أيضا من حملة العرش، أيضا هذا من الأعمال. وهناك أيضا من عملهم هو الطواف كما ذكر الله عز وجل عنهم ذلك في كتابه عز وجل. قال في حديث حملة العرش قال إن الله أذن لي أن أحدثكم عن أحد حملة العرش، مسيرة الراكب ما بين شحمة أذنه إلى نهاية كتفه مسيرة 700 عام. هذا يدل على ضخامتهم وعلى كبرهم، ومهمتهم هي حمل العرش. وهل هم 8 أو 4 حملة العرش أيضا ورد فيها كلام. يعني قد ذكر أن حملة العرش يوم القيامة 8، قال ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ، يعني يوم القيامة 8. وجاء في بعض الآثار أنهم 4 في غير ذلك اليوم، وقالوا أن 8 هو ذلك اليوم الذي يغضب الله عز وجل فيه غضبا يلطرب لغضبه الكون كله، فلا يسيطر 4 على العرش فيردفون ب4 فيكونون 8، وإلا فحملة العرش 4. لكن لا يوجد دليل يعني يحسم مثل هذه المسألة، فنبقى على ما ورد في النص، وهو أنهم ماذا؟ وهو أنهم 8. هل يموتون؟ هل الملائكة يموتون؟ أيضا على خلاف. والأقرب أنهم يموتون، وحديث الشفاعة يدل على ذلك، يدل على موتهم. بل نص القرآن إذا يعني تأملنا فيه أين أنا الملك أين ملوك الأرض، واضح. لمن الملك اليوم فلا يجيبه أحد، لمن الملك اليوم فلا يجيبه أحد. قوله فلا يجيبه أحد، لو كان يعني الملائكة موجودين في ذلك نقول هذا افتراضا، لو كانوا لا أجابوه،
وقالوا لك الملك، أنت الواحد القهار. لكن كونه يقول لا يجيبه أحد، لا يوجد أحد يجيبه. قال لمن الملك اليوم؟ قال لله الواحد القهار. فالأقرب أنهم يموتون والله تعالى أعلم. قال ونؤمن بالملائكة والنبيين. كان الأولى به أن يقول والمرسلين، كان الأولى به أن يقول والمرسلين، وذلك لأنه هنا يريد أن يتكلم عن المرسلين، وهو يعني من مقتضى أركان الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. وإن كانت الأنبياء تطلق على المرسلين، فكل رسول نبي وليس كل نبي رسول، لكن كان يعني أقصد أنه كان مفترضا أن يلتزم بالنص في هذه المسألة. والرسول هو من أوحي إليه بشرع وأمر بتبليغه، هذا يسمى رسول، يؤمر بشرع يعني يوحى إليه بشرع ويؤمر بتبليغه. والنبي اختلف في تعريفه، منهم من قال هو من أوحي إليه ولا يؤمر بالتبليغ، ومنهم من قال هو من يأتي مجددا لشرع من قبله، والأقرب أن النبي يوحى إليه، واضح ولا لا؟ ولكنه لا يوحى إليه بشرع جديد، إنما يوحى إليه وحي يصلح به حال الأمة التي يعني أرسل إليها ليعود بهم إلى دينهم، وإلا فإنه لا يأتي بشرع جديد. ولذلك الأنبياء عرفوا في بني إسرائيل، وكانوا يعني كانوا بعد موسى إلى من؟ إلى عيسى، فكانوا يجددون شرع موسى عليه السلام. كلما انحرف بني إسرائيل عادوا بهم إلى منهج إلى دين موسى عليه السلام، حتى بعث يعني عيسى عليه السلام، كان نبيا رسولا. هل بعد عيسى أنبياء؟ الله أعلم، لا أجزم بهذا. والإيمان أيضا بالرسل يتضمن 4 أمور. الإيمان طبعا عدا النبي صلى الله عليه وسلم هذه مسألة، لكن أقصد من بني إسرائيل. الإيمان بهم أيضا يتضمن 4 أمور، اللي هو الإيمان بالرسل. أولا الإيمان بأن رسالتهم حق من عند الله، الإيمان بأن رسالتهم حق من عند الله. والأمر الثاني الإيمان بما عرفنا من أسمائهم تفصيلا وما لم نعرف إجمالا. ولذلك يقول الله عز وجل ورسلا قد قصصناهم عليك ورسلا لم نقصصهم عليك. كلم الله موسى تكليما، فمن الرسل من قص الله عز وجل علينا أخبارهم وذكرهم لنا، ومن الرسل من لم يعني يحدثنا الله تبارك وتعالى عنهم ولا عن شيء من أخبارهم. الأمر الثالث تصديق ما صح من أخبارهم، ومصادر الأخبار الأنبياء والرسل ما هي؟ القرآن والسنة، وما لا يصادم الشرع من كلام من بني إسرائيل إذا أخبروا عن أنبيائهم بشيء ولم يوجد أن في هذا الخبر ما يصادم الشرع أو يعارضه فيقبل كلامهم. الأمر الرابع الإيمان بمن أرسل إلينا منهم، وهو محمد صلى الله عليه وسلم. طيب، قال ونؤمن بالملائكة والنبيين والكتب المنزلة على المرسلين. أيضا هذا فيه تقديم وتأخير، يعني كان مفترض أن يقول إيش؟ أن تكون الكتب قبل الرسل،
كان مفترض أن يكون الكتب قبل الرسل. والكتب المنزلة على المرسلين. الكتب المنزلة هي وحيه الذي أنزله الله على رسله. الكتب هي وحيه سبحانه وتعالى الذي أنزله على رسله. والإيمان بها أيضا يتضمن 4 أمور. لما نقول يتضمن 4 أمور يعني أي مؤمن بها لا بد أن يتضمن إيمانه هذه 4 أمور، يعني يعتقدها ويؤمن بها. هذا المقصود. أولا الإيمان أنها منزلة من عند الله، الإيمان بأنها منزلة من عند الله. ثانيا الإيمان بما عرفنا من أسمائها على سبيل التفصيل، وما لم نعلم على سبيل الإجمال. فالله عز وجل قد ذكر لنا أسماء عدد من الكتب. ذكر لنا القرآن، ذكر التوراة، الإنجيل، الزبور، صحف موسى، صحف إبراهيم، هذه ذكرت. هذه نؤمن بها على سبيل التفصيل، نؤمن يعني بأن الله أنزلها. أما على سبيل الإجمال فنؤمن أيضا بأن هناك كتب لم يذكرها الله عز وجل لنا، وذلك لأنه أخبرنا أن له رسل لم يذكرهم، وما من رسول إلا ولا بد أن يكون له كتاب. ولذا قال ورسلا قد قصصناهم عليك ورسلا لم نقصصهم عليك. كذلك هناك كتب قصت علينا، وهناك كتب لم تقصص علينا. فنؤمن بذلك على سبيل التفصيل والإجمال. أيضا تصديق ما صح من أخبارها، تصديق ما صح من أخبارها. ولم يعد منها ما هو صحيح إلا القرآن، وأما ما عداها فقد يعني طرأ عليها التحريف. فهي لم تبقى على ما كانت عليه عند نزولها. يعني مثلا التوراة كتبت يعني بعد موسى، والإنجيل كتب أيضا بعد عيسى. يعني الإنجيل كانت أكثر من حوالي 72 إنجيل أو 73 إنجيل كتبها طلابه، ثم مع الزمن اجتمعوا على 4 منها لإنجيل مرقس ومتى ويوحنا ولوقا. وفي إنجيل خامس كان معها ثم استبعدوه اللي هو إنجيل برنابا. وإنجيل برنابا هذا سبب استبعادهم له أنه نص على النبي صلى الله عليه وسلم، ونص على تبشير عيسى بالنبي صلى الله عليه وسلم، فاستبعدوه. وبقيت هذه الأناجيل 4، وفيها من التحريف ما الله به عليم، حتى أن الإنجيل الواحد الذي قد يكون طبعة واحدة قد تجده يختلف من شخص إلى آخر. حتى يعني أذكر مرة أني التقيت يعني رجل كان نصرانيا، هو فرنسي ثم أسلم، فسألت عن سبب إسلامه. قال سبب إسلامي التناقض في الإنجيل، وهذا الذي لم أجده في القرآن. قلت كيف؟ قال أنا كان عندي إنجيل وكنت أرجع إليه وأقرأ فيه كثيرا. قال وذات يوم أهداني شخص إنجيل نفس الذي معي ونفس الطبعة ونفس التاريخ وكل شيء. يقول فأخذته منه يعني تقديرا لهديته. يقول وبدأت أقرأ فيه. يقول فلما قرأت فيه وجدت أن هناك كلمة مختفية منه. يقول وأنا أحفظ الإنجيل ليست موجودة في الإنجيل هذا الذي أهداني، وهي موجودة في الإنجيل الذي معي. قلت ما هي هذه الكلمة؟ قال مكة كانت موجودة في الإنجيل الذي معي، والإشارة إليه قول لم أجدها في الإنجيل الذي هداني. قلت كيف يتلاعبون بهذا؟ يقول ثم يعني
سمعت عن القرآن يقول فأخذته وقرأته، يقول ثم طابقت بين نسخه قديما وحديثا، يقول فما وجدتها إلا هي متوافقة، طبعاته القديمة والجديدة، يقول فأسلمت. هو داعية الآن من الدعاء في أفريقيا. فالمقصود أنه لم يبقى منها شيء صحيح إلا ما جاء في كتاب الله عز وجل. وقد يكون هناك بعض الأخبار الصحيحة فيها، لكنها يعني لا نجزم بها ولا نجزم بأنها صحيحة. وإذا كان فيها شيء صحيح وهو يوافق شرعنا فإنا نؤمن به، فإن كان يعارض ويصادم شرعنا فإنا نرده من باب حدث عن بني إسرائيل ولا حرج. الأمر الرابع هو العمل بشريعة ما لم ينسخ منها. العمل بشريعة ما لم ينسخ منها، وكلها منسوخة عدا كتاب الله عز وجل وهو كلامه سبحانه وتعالى القرآن. والكتب السماوية يا إخوة، بل الرسل والكتب السماوية كلها متفقة على أصلين. الرسل والكتب السماوية كلها متفقة على أصلين، تجدها في جميع رسالات الرسل، وتجدها أيضا في جميع الكتب السماوية. الأصل الأول هو التوحيد والدعوة إليه. الأصل الأول هو التوحيد والدعوة إليه. وإذا راجعت القرآن وجدت أنه لا يوجد رسول إلا دعا إلى توحيد الله عز وجل. في لوط عليه السلام لم يدعوهم إلى التوحيد، إنما دعاهم إلى إيش؟ ترك الفاحشة. فماذا نقول في هذا؟ قوم إبراهيم تبع قوم إبراهيم. لا وين تبع قوم إبراهيم؟ لا ليسوا على أيوة، كانت فاحشتهم عظيمة لا يمكن أن يدعى إلى التوحيد معها، فكان لابد من معالجة هذه الفاحشة من جذورها حتى يستقيم لهم بعد ذلك إيش؟ توحيدهم. فبدأ بدعوتهم إلى ترك إيش؟ إلى ترك هذه الفاحشة، وإلا فهو ابن أخت إبراهيم عليه السلام وهو على دينه، فلا يظن أنه عليه السلام قصر في هذه المسألة، لكنه صودم بفاحشة لا يمكن أن يكون معها توحيد، فكان لابد من علاجها. وإلا هناك معاصي أخرى جاء فيها الأنبياء ومع ذلك لم يغفلوا هذه، بدأوا بمسألة التوحيد، ثم تكلموا بعد ذلك عن الأمور الأخرى، مثل قوم شعيب دعاهم إلى التوحيد ودعاهم عن مسألة إيش؟ التطفيف في الميزان. لكن لما جاء لوط لا، المسألة أخطر من هذا بكثير، فهي فاحشة لا يمكن أن تغتفر ولا يمكن أن يكون معها توحيد ولا إيمان، ولذلك يعني بدأ بها قبل مسألة التوحيد. إذن قلنا هذا أمر متفق عليه لتوحيد الله والدعوة إليه. والأمر الثاني أمور الغيب الستة، أركان الإيمان الستة، هذه أيضا من الأمور الأصول التي اتفقت عليها الرسل والكتب السماوية. طيب، هل صحف إبراهيم وموسى؟ طبعا صحف إبراهيم هذا شيء مستقل، وهي يعني صحف أنزلت عليه السلام، فلا الحديث ليس عنها، لكن الحديث عن صحف موسى. هل صحف موسى هي نفس التوراة أم أنها غير التوراة؟ وعلى خلاف أيضا عند أهل العلم، والمرجح عندهم أن الصحف غير التوراة، يعني أنزل عليه صحف وأنزل عليه إيش؟ توراة. ولذا قال وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء. وأيضا أنزل هذه الصحف، وأيضا أنزل عليه، يعني الألواح هي الصحف، وأيضا أنزل عليه إيش؟ أنزل عليه التوراة. فمرة ذكرت الصحف ومرة ذكرت التوراة، وهذا من باب الفائدة، وإلا فلا يترتب شيء، يعني إلا إذا جزم بهذا فإننا نؤمن به، أن الله أنزل عليه صحفا لنا جاءت في القرآن، وأنزل عليه ماذا؟ وأنزل عليه كتابا.
طيب ما الذي كتب في صحف إبراهيم؟ حد يعرف؟ بناء البيت. لا، تجد ما كتب فيها أو بعض ما كتب فيها أشير إليه في سورة النجم. أشير إليه في سورة إيش؟ النجم، من قوله وإبراهيم الذي وفى. تقرأ هذه الآيات ذكر أهل العلم أنها مما كتب في صحفه، والله أعلم. طيب، ثم يقول الشيخ بعد ذلك، بعد أن فرغ من مسألة الملائكة والرسل والكتب، بدأ يتكلم عن ما يعني مسألة متعلقة بالإسلام والإيمان، أو يتكلم في تفاصيل من تفاصيل أصول الإيمان. فيقول ونسمي أهل قبلتنا مسلمين مؤمنين ما داموا بما جاء به النبي معترفين. أهل القبلة منين جاء الشيخ بهذه التسمية؟ لا، ليست الآية، في حديث. ما هو الحديث؟ من صلاتنا واستقبل. أيوة، نعم، واستقبلوا قبلتنا. نعم، إذن الشيخ جاء بمسألة أهل القبلة من هذا الحديث، والله أعلم. قالوا نسمي أهل قبلتنا مسلمين مؤمنين. طبعا هذه الجملة ليست على إطلاقها، بمعنى ليس كل من استقبل القبلة يكون مسلم أو مؤمن. معنى دليل ولا ما في دليل؟ أهل السنة لا يتكلمون من غير دليل. المنافقون استقبلوا القبلة مع النبي صلى الله عليه وسلم ولا ما استقبلوا، ومع ذلك هم في الدرك الأسفل من النار. إذن فليست هذه على إطلاقها. وحتى لا تفهم أنها على إطلاقها، ذكر الشيخ بعدها ماذا قال ما داموا بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم إيش؟ معترفين. وليس أيضا مجرد اعتراف، بل اعتراف وامتثال. ولذا قال وله بكل ما قال وأخبر مصدقين غير منكرين. إن التصديق يقتضي ماذا؟ يقتضي الإيمان ويقتضي الامتثال. في الآية يا شيخ موسى عليه السلام واجعلوا بيوتكم قبلة. نعم، لا، هو لفظ القبلة ورد، لكن نقصد أهل القبلة نقصد من فين جاء بهذا اللفظ تحديدا يعني، ولا القبلة وردت. طيب، كذلك أهل القبلة قد لا يعطوا اسم الإيمان اسم الإيمان باسم الإسلام والإيمان المطلق. واضح؟ ليس كل من استقبل القبلة من أهل الإسلام من المسلمين والمؤمنين يعطون اسم الإيمان المطلق. ما معنى الإيمان المطلق؟ يعني الإيمان الكامل. فقد يستقبل القبلة من ليس مؤمنا إيمانا كاملا. واضح ولا لا؟ قد يستقبله وهو ناقص الإيمان، فبالتالي فإنه لا يعطى هذه التزكية يعني مطلقا. إذن هو لا يعطى اسم الإسلام والإيمان المطلق، لأنهم قد يكونوا ناقصي الإيمان والإسلام متوعدين من الله. ولذلك أهل السنة يفرقون بين الإيمان المطلق ومطلق الإيمان. الإيمان المطلق ما المراد به؟ كمال الإيمان. ومطلق الإيمان مطلق الإيمان ناقص الإيمان. أيضا قوله نسمي أهل قبلتنا مسلمين مؤمنين، في كلامه رد على الوعيدية والمرجئة الذين يخلطون في مفهوم الإيمان عندهم. فالوعيدية، من هم الوعيدية؟ يقول بأن مرتكب الكبيرة كافر. لا، الوعيدية إذا قلنا لفظة الوعيدية من تشمل؟ الذين يركزون على، برضو أنت ما أريد التعريف، أريد هذه اللفظة تشمل طائفتين، من هما؟ الخوارج والمعتزلة.
خوارج والمعتزلة. إذا جاءك لفظ الوعيدية فهم الخوارج والمعتزلة. خوارج والمعتزلة. إذن هو هنا يريد أيضا كانوا يريد أن يرد على الخوارج والمعتزلة من جهة اللي هم الوعيدية، وعلى المرجئة من جهة. والغريب يا إخوان أن الخوارج والمعتزلة والمرجئة أصلهم واحد في فهم الإيمان، والنتيجة مختلفة عندهم جميعا. يعني كلهم يقولون الإيمان محله القلب، وهو لا يتفاوت، يعني لا يزيد ولا ينقص. وهذا خلاف منهج أهل السنة والجماعة، ولو أنهم قالوا يزيد وينقص ما صارت أي مشكلة. فيقول الإيمان محله القلب وهو لا يتفاوت، خلاص الأصل واحد عند الجميع، عند الخوارج المعتزلة المرجئة كلهم يقولون بهذا، لكن النتيجة مختلفة. فأما الخوارج فيقولون هذا الإيمان يا يبقى كله يا يذهب كله مع المعاصي، فمن ارتكب كبيرة فقد ذهب إيمانه كله. ليش؟ لأن الإيمان عنده لا يتبعض، ما يزيد وينقص. معي ولا لا؟ ولذلك من فعل كبيرة عند الخوارج خرج من الإسلام، الإيمان كله يروح. المعتزلة ماذا قالوا؟ أيضا المعتزلة يقولون هو يخرج من الإسلام، لكن لا نقول بأنه كافر، ولا نقول بأنه إيش؟ مؤمن. طيب وش هو؟ قالوا في منزلة بين المنزلتين. وش المنزلتين؟ قالوا الإسلام والكفر. طيب وش نسميه؟ ما إيش تسميته؟ قالوا ما لا، هذا هو منزلة من المنزلتين وخلاص وانتهى. أصحاب هذه البدعة هو عمرو بن عبيد وواصل بن عطاء، تعرفون يعني كانوا من طلاب الحسن البصري. والعجيب يا إخوة لو تقرؤون في سيرة عمرو بن عبيد، أنا ما أريد أن يطيل عليكم لأني أرى بعض الرؤوس بدأت يعني تترنح. الوعيدي واصل بن عطاء يا إخوة من عمرو بن عبيد من أزهد خلق الله ومن أعبد الناس، ومع ذلك انحرف هذا الانحراف الكبير. يقول عنها أبو جعفر المنصور، إيش يقول أبو جعفر، يقول ما في أحد يقصد بابنا إلا هو له غرض عندنا، ما في أحد يدق الباب إلا هو يبغى شيء. فيقول كل يمشي رويد، كل يطلب صيد إلا عمرو بن عبيد. يقول هذا والله لا يطلب صيد ولا يبغانا ولا يريدنا. فالرجل عرف بالزهد والعبادة، وكذلك قرينه وهم يعني بينهم قرابة زواج ونسب، واصل بن عطاء، ومع ذلك انحرفوا هذا الانحراف الكبير وظلت الأمة بسببهم. فلا يظن الإنسان أنه إن كان يعني عابدا أنه يعني قد تكفي هذه العبادة في النجاة. لا ما هو بشرط، إن لم تكن مخلصا متعلقا بالله تريد بعملك وجه الله عز وجل، وإلا فإن الأمر لا ينفع. هذا أمر. والأمر الثاني إن لم تكن متابعا لرسول الله وإلا فإن هذا الأمر لا ينفع. ولا تعجب منهم يعني كيف جاءوا بمثل هذا الكلام. طيب إيش الفرق طيب بين كلام ما الذي يترتب على كلام المعتزلة وكلام الخوارج في مسألة أنه كافر وأنه في منزلة بين المنزلتين؟ الاختلاف في أحكام الدنيا. يعني الخوارج يقولون إذا مرتكب الكبيرة كافر إذن هو لا يغسل ولا يكفن ولا يصلى عليه ولا يقبر في مقابر المسلمين، إنما يحفر له حفرة مثل الكلب في الصحراء ويرمى فيها. المعتزلة لا، المعتزلة قالوا لا، بل هو يغسل ويكفن ويصلى عليه ويقبر مع المسلمين. إذن الفرق بينهم في أحكام الدنيا. أما في الآخرة فهم متفقون في حكمه وأنه خالد مخلد في النار، اللي هو مرتكب الكبيرة. المرجئة جاءت ردة فعل لقول الخوارج. قالوا كيف تقولون بأن مرتكب الكبيرة كافر؟ قالوا فيش نقول؟ قالوا مؤمن كامل الإيمان لا يزول بمجرد فعل المعصية أبدا. الإيمان محله القلب وهو لا يتفاوت وهو لا يزول بالمعصية. وكما أنه لا ينفع مع الكفر طاعة كذلك لا يضر مع الإيمان معصية.
ما تضر. ثم تفاوتوا في مفهوم الإيمان عندهم. أخطرهم على الإطلاق الجهمية، قالوا الإيمان معناه المعرفة، وهؤلاء أدخلوا إبليس الجنة بهذا الكلام، لأنه إذا كان الإيمان بالله هي معرفته، في إبليس يعرف ربه ولا ما يعرفه، وجعلوا في درجة الأنبياء والمرسلين بناء على هذا الكلام. واضح؟ هذا أخطر تعريف لمسألة الإيمان، أنه المعرفة، والمعرفة هذه يشترك فيها البر والفاجر والكافر، حتى كفار قريش على مفهومهم أبو لهب في الجنة. كفار قريش يعرفون الله ولا ما يعرفونه؟ يعرفونه، كانوا يؤمنون بتوحيد الربوبية، مشكلتهم في الألوهية. فإذا كانت الإيمان هو المعرفة، إذن دخلنا إبليس وجنده وكل كافر يعرف الله يدخل الجنة على هذا. ومنهم من قال أن الإيمان هو إيش؟ هو إيش؟ تصديق بإيش؟ بالقلب، والقول باللسان. طيب وين العمل؟ قال العمل ما يدخل. إذا صدق بقلبه وقال بلسانه فهو مؤمن. وعلى هذا فالمنافقين في الجنة، لأنه على هذا، لأن المنافقين يقولون نحن مصدقين، وهم يقولون إننا ماذا؟ مؤمنين. إذن على هذا هم فيش؟ هم في الجنة. وغيرها من الأقوال، هي تقريبا حوالي 6 أقوال أو 7 أقوال تشعبت عن هذا الانحراف، اللي هو مسألة يعني مفهوم الإيمان عند هذه الطوائف. فالمقصود أن كلهم جانبوا الصواب وخرجوا عن منهج أهل السنة والجماعة. منهج أهل السنة والجماعة في الإيمان أنه إيش؟ اعتقاد بالقلب، ونطق باللسان، وعمل بالجوارح. الماتن هنا وسيأتي معنا قال وعمل بالأركان. وأيضا قلت لكم الأركان ليس هو المصطلح الشرعي، إنما المصطلح الشرعي هو الجوارح، هو الجوارح. والطوائف خالفتهم في مثل هذا الأمر، ولم يدخلوا الأعمال في مسمى الإيمان، وسيأتي لهذا إن شاء الله زيادة تفصيل في اللقاء المقبل بإذن الله عز وجل. لكن أشير فقط إلى مسألة أخيرة في قوله مسلمين مؤمنين. يبدو أن الطحاوي والله أعلم، لا أجزم بهذا عنه ولا أدري ما الذي في قلبه في هذه المسألة، لكن يبدو أن ما يفرق بين الإسلام والإيمان، يعني كانوا يجعل الإسلام والإيمان بمعنى واحد، والإسلام والإيمان ليس بمعنى واحد إذا اجتمعوا، وهو قد جمعهما، جاء بهما في سياق واحد، فليسوا بمعنى واحد. ولذلك قال مسلمين مؤمنين، وهذا يعني أنه يجمعهما في معنى واحد. ولو قال مسلمين ومؤمنين لعرفنا أنه يفرق، لكن هو يبدو أنه لا يفرق هنا، والله عز وجل يعني أعلم. ومعلوم أن الإسلام والإيمان هما يقال فيهما أنهما إذا اجتمعا افترقا، وإذا افترقا اجتمعا. ففي حديث جبريل اجتمعا فافترقا في التعريف. عرف النبي صلى الله عليه وسلم الإسلام بأعمال الجوارح، شهادة لا إله إلا الله محمد رسول الله، قام الصلاة وآتى الزكاة صام رمضان حج البيت. وعرف الإيمان بأعمال إيش؟ القلب، الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. هذا في حالة اجتماعهما في سياق واحد. وأيضا القرآن فرق بينهما، قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. والنبي صلى الله عليه وسلم عندما كان يعني يقسم الغنائم في غزوة حنين، جاءه سعد بن أبي وقاص وقال يا رسول الله ما لك عن فلان، يعني ما أعطيته، والله إني لا أحسبه مؤمنا. قال النبي صلى الله عليه وسلم أو مسلما. إذن هناك فرق بين الإسلام والإيمان، فهما إذا اجتمعا أصبح لكل منهما تعريف، وإذا افترقا اشتمل كل منهما على الآخر. فإذا جئنا نتحدث عن الإسلام مثلا، فإننا نقصد بالإسلام الإسلام اللي هو أعمال الجوارح، والإيمان اللي هو أعمال. وإذا تحدثنا عن الإيمان لوحده فإنه يشمل معنى الإسلام. أما إذا اجتمع كما اجتمع هنا فإنه ينبغي أن يكون لكل منهما تعريف. نقف عند هذا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، ونستكمل إن شاء الله يوم الأحد المقبل. غدا لن يكون هناك شيء، وأرجو منكم أنكم تربطون الأحزمة يوم الأحد، لأن لا بد أن ننهي المتن فسنطيل.
يوم الأحد والاثنين، والله يعيننا وإياكم. ترتيب الشرع الملائكة المقدمة على الرسل لأنهم هم الذين أنزلوا الوحي على الرسل. نعم يا شيخ، ترتيب أركان الإيمان ترى مقصود شرعا واضح، لأن وكل ركن ترى يترتب على الذي قبله، واضح ولا لا؟ فالله الركن الأول والواسطة بينه سبحانه وتعالى وبين الرسل هو من؟ هم الملائكة، والملائكة نزلوا بإيش؟ بالكتب إلى من؟ إلى الرسل، ثم يأتي بعد ذلك الغاية من الإيمان بالله وملائكته ورسله واليوم الآخر وكتبه والعمل بما فيها، ليكون الإنسان في الآخرة من إيش؟ من أهل الجنة، واضح؟ فهي مترتبة على بعضها، ثم تحدث بعد ذلك عن مسألة إيش؟ القدر. نعم، صلى الله وسلم على نبينا محمد.